حد عجيب والدايت. باي باي. لا بس شوية. ليه ما عزمتوني؟ وليه؟ وش انا قاصر في شيء؟ انا اكل بشراي مع الناس اللي علقت على القفل الموجود برقبتي ناس جدا سخيفه. عارفين انا مستانسه لاني راح اعرف من الناس اللي تستاهل انها تبدا بالاكونت والناس اللي ما تستاهل. يا ويله من الله، اللي عاتبه في النار، نار جهنم تباري. شلون قلبه طاوع وشلون ينسى طاحين خذ الرقم ماضى طاحين كذا صد عنها كذا. أحد يسألني عن أي فيديو، أنا أي شخص راح أشوف منزل فيديو عنده لي كابتشر عند المحامي. خلصنا.